تصدق لو قلتلك اللي قدامك ده مش بديل الخشب وبديل الرخام، ده دهانات عادية خالص، وده اللي هتشوفه في الفيديو النهاردة. اهلا بحضراتكم وفيديو جديد. النهاردة معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة عامل لكم فكرة تحفة جدا للناس اللي مش حابة تكلف وتجيب بديل الخشب وبديل الرخام. الفكرة دي هتبقى كويس جدا ليهم، وممكن تعملها طبعا بالمقاسات اللي انت عايزها. اول حاجة بنبدأ ناخد المقاسات اللي احنا حابينها تبقى موجودة عندنا في الحائط، او على حسب الشاشة اللي عندنا وحسب مساحة الحائط سواء طول او عرض. اول حاجة بنبدأ نقسم زي ما حضرتك شفت كده بالمقاسات، بقى كل حائط بيختلف عن التاني. بنبدأ نقسم وبعد كده بنبدأ نجيب بلاستيك نص لمعة، ومهم طبعا يكون نص لمعة عشان الشغل اللي هنعمله عليه. اللون اللي انا عامله دوت لون جري غامق، اللي هو رصاصي غامق، بس واخد شوية بني عشان يدي شكل ثمرة الخشب اللي هتشوفها بعد كده. ده بلاستيك نص لمعة. بعد كده ببدأ اخد مقاس المربع بتاعي، وببدأ اشيل التيب، وباخد علام طبعا قبل ما اشيل التيب عشان يسهل لي ان انا اعمل المربع تاني يكون مظبوط، لانها بعكس اللزق عشان يديني مربع شكل مظبوط زي ما حضرتك شفت. ببدأ بعد كده اجيب البلاستيك النص لامع الابيض، الدهان المائي، وببدأ اخد فرشة زي ما حضرتك شايف كده. طبعا الابيض دوت مش هيستر وش واحد، يعني مش هيغطي من اول وش، لازم ياخد اكتر من وش زي ما حضرتك هتشوف. وده اللي انا هعمله، هديله 3 وشاش علشان يدينا اللون الابيض الصريح. طبعا ممكن تشتغل برولة كبيرة، مفيش مشكلة، دي براحتك خالص. المهم اللي انت تخلي الحائط او الجزء بتاع بديل الرخام لونه ابيض صريح. طبعا زي ما حضرتك شايف مش بيستر بسهولة، لازم ياخد كذا وش. ده بلاستيك 20,000 GLC. لو جبت جالون هيكفي معاك الحائط، مش لازم يعني تجيب كمية كبيرة، الموضوع مش مكلف خالص. جالون بلاستيك 3 ريتل ممكن يكفي معاك. وكيلو جليز زي اللي حضرتك شايفه دوت. ده جليز مادة زيتي اللي هي بتبقى مش بتنشف بسرعة، تقدر تعمل بيها، مخصصة للديكور. باخد شوية زي ما حضرتك شفت، وببدأ اديهم شوية اسود، نقطة لون اسود، عشان ابدأ اعمل شكل الترخيم. وطبعا اللي حابب يعمل الديكور ده هيركز جدا انا بعمل شكل الترخيم ازاي، لان هو لو ركزت فيه هتلاقي الدنيا سهلة. لو انت جريت الفيديو مش هتستفاد حاجة. زي ما حضرتك شايف ببدأ بالسفنجة كده اعمل التظليل، وبالسفنجة طبعا اللي في ايدي ديت ممكن تعمل عروق وتشكل بيها الرخام بالطريقة اللي حضرتك شايفها بكل سهولة. طبعا ميزة السفنجة اللي هي بتشرب وترمي، يعني تقدر تتحكم فيها بإيدك انت بكل سهولة. زي ما حضرتك شايف كده ببدأ أعمل شكل بديل الرخام بطريقة بسيطة جدا وسهلة أي حد ينفذها. يعني لو أي صنايعي في النقاشة أو أي حد ركز في الفيديو، الموضوع مش صعب، بس هي الفكرة اللي انت تنفذها. وبعد كده اللي يشوف بتتعمل ازاي الموضوع هيكون سهل جدا. فانا بحاول اسهل لك القصة ديت، اللي انا يعني اعمل الفكرة واحاول ابسطها لك عشان الناس تستفاد منها، واللي يقدر او اللي حابب يعمل حاجة زي كده ما بقاش الموضوع صعب بالنسبة له. طبعا اللي عايز يعمل شكل الترخيم ده بنفس الطريقة يركز في الفيديو، وان شاء الله يعني يوصل لنتيجة كويسة. لو انت بقى فني وليك طريقة تانية ما فيش مشكلة، يعني خد الفكرة واشتغل بالطريقة اللي تريحك. طبعا بديل الرخام مكلف جدا، فانت لما تعمل حاجة زي كده وبتدي شكل، يعني فعلا هتشوف في نهاية الفيديو بالطريقة اللي احنا بنعملها دي بنطلع حاجة مستواها عالي جدا وشكلها شيك. يعني انت مش بتعمل حاجة بلدي ولا بتعمل حاجة شكلها مش حلو،
لا، انت بتعمل حاجة في منتهى الشياكة، وممكن اللي داخل عندك يتخدع اللي هي فعلا بديل الرخام وبديل الخشب. واخدين بالكم السفنجة بتعمل بجد شكل ترخيم بطريقة سهلة جدا. يعني اي حد ممكن ينفذ الكلام ده لو ركز في الفيديو. الموضوع ان شاء الله يعني يكون سهل بالنسبة لكم. طبعا بديل الرخام مكلف جدا، لان الالواح وبديل الخشب الشريحة 17 سنتي ب320 جنيه، فالموضوع مكلف جدا. فعشان كده انا فكرت ان انا اعمل لك حاجة تكون شكلها شيك وتديك نفس التأثيرات ونفس الشكل. بجد الفيديو ده يعني اتمنى كلكم تعملوا لايك وينتشر، يعني ينتشر اكتر، بحيث اللي تساعدونا نفكر ونعمل حاجات زي كده، ويعني نسبة كبيرة تستفاد منها. ما تنساش بقى تعمل لايك للفيديو لو عجبك. يعني زي ما حضراتكم شايفين يعني شكل اللوح بديل الرخام بيبدأ يجمع ويدينا شكل قريب جدا من ألواح بديل الرخام. طبعا بفرشة صغيرة جدا اللي انا شغال بيها دي، او ممكن ريشة من بتاع الطيور بردك هتديك نفس الرمي بتاع تجزيع الرخام. وبالقطعة السفنج بقى انت بتقدر تتحكم فيها زي ما حضرتك شايف، تقدر ترمي وتقدر تلم بالسفنجة. بجد يعني موضوع السفنجة ده هيوفر عليكم اللي انتوا تعملوا شكل الترخيم بطريقة سهلة وبسيطة. وان شاء الله يعني تكون الدنيا واضحة قدامكم. طبعا الترخيم بيبقى عشوائي، يعني مش لازم تعمل كله زي بعض، لا ممكن حتة تقيلة شوية عشان يبقى واقعي شوية. يعني بتشتغل بنفس الطريقة كده. طبعا لو انت عايز تكتر يعني شكل الترخيم بتكتر، لو انت شايفه كده زي ما انا عامل معقول مفيش مشكلة. دي بترجع بقى للي بيشتغل وصاحب المكان يعني عايز ايه. زي ما حضراتكم شايفين كده بطريقة بسيطة بتبدأ تعمل شكل الرخام. طبعا بتبص لو في مكان بتحس اللي هو فاضي شوية او محتاج بتبدأ تعمل وتشيل التيب بقى. بعد كده بنجيب الجليز بتاعنا اللي هو الزجزاج دوت. دي خامة ممتازة موجودة في السوق، متوفرة كتير، مادة زيتي مش بتنشف بسهولة، بتاع الديكور. بنحط عليه شوية نفض واسود، بنعمل لون يعني اغمق من الحائط اللي عندنا. يعني احنا عاملين لون رصاصي زي ما حضراتكم بنعمل اغمق. وبعد كده بنجيب السفنجة بتعمل شكل التجزيع، ودي متوفرة في السوق اللي بتعمل شكل التجزيع الخشب. وبنبدأ زي ما حضراتكم شايفين نبدأ نجزع شكل الخشب الأول عشان نقدر نجيب شكل بديل الخشب يبقى واقعي، واللي يشوفه يبقى مقتنع اللي فعلا ده كأنه خشب طبيعي. بتبدأ تعمل بالطريقة اللي حضرتك شايفها، بتجيب من أول اللفة بتاعة القطعة السفنج بتاعة التجزيع وتنزل بيها وانت بتلف بيها زي ما حضرتك شايف، بحيث اللي انت تجيب شكل الثمرة زي ما حضراتكم شايفين كده. بنبدأ نعمل شكل الثمرة. وطبعا لو عايز تشتغل على بني، البني بيبقى جميل بردك حسب الالوان اللي عندك، بس المكان اللي انا فيه كان كله لون جري، فطبعا الجريهات بتمشي مع الالوان، الجريهات الغامقة والاسود والكلام ده كله. بنبدأ نعمل التجزيعة دي في الجزء الغامق اللي حضراتكم شفتوه. كل الجزء اللي احنا هنشتغل فيه بديل الخشب زي ما حضرتك شايف كده تبدأ تعمل شكل التجزيعة. وطبعا لو ادى الغامق في فاتح ده مطلوب عشان يبقى شكل خشب. يعني انا مش برمي مية واحدة، انا مش عايزه، انا عايزه يطلع في حاجات بسيطة غامقة وحاجات بسيطة فاتحة. ببدأ اكمل بقية الشكل بنفس الطريقة. طبعا زي ما حضراتكم شايفين يعني شكله قريب جدا من الخشب.
بعد كده هبدأ اعمل شرايح ستيل 3 سنتي، باخد المقاس. طبعا العرض دوت اكبر من الشريحة الستيل 2 متر 44، العرض ده 260. فانت لو انت هتعمل وعايز تعمل قد الشريحة بالظبط مفيش مشكلة. عايز تعمل لها وصلة زي ما انا هعمل، دي بترجع حسب مساحة الحائط، بس الحائط اللي عندي كبير شوية فحبيت اعمله متناسق يعني. ببدأ اخد الزاوية 45 زي ما حضراتكم شايفين. ومهم جدا اللي انت تصنفر الحروف بتاعت الستيل عشان ما تجرحش ايد حد. بتصنفرها كويس من الحرف بتاعها بحيث ان انت تضمن لو حد جت ايده او طفل او حاجة ما يحصلوش حاجة. بعد ما قطعنا الستيل بشكل زاوية 45 بنبدأ نحط سيليكون عظم زي ما حضرتك شايف كده، وببدأ اثبت الشريحة اللي انا حطيتها واحط تيب زيادة تأكيد عشان ما فيش حاجة تفك لحد ما تنشف. ببدأ كل الجوانب ال4 جوانب ببدأ اديهم الشريحة الستيل. وممكن لو انت مش هتعرف تعمل زاوية 45 تقعد تظبط جزء صغير لحد ما تديك زاوية 45 زي ما حضرتك شفت كده وتشتغل عليها. للناس يعني اللي مش هتعرف تقطع الزاوية 45، اعمل الاول زاوية كده يدوي بقطعتين صغيرين، واول ما تتظبط معاك ابدأ اشتغل بيها ال4 اركان. ببدأ اثبت زي ما حضرتك شايف كده واعمل الوصلة. بعد كده باجي جنب اللزقة او التيب اللي احنا عاملينه، ببدأ اخد 2 سنتي، يعني باخد قد اللزق اللي انا بحطه بالظبط. وطبعا يعني عايز تاخد مقاسات ماشي، عايز تشتغل زي ما انا ماشي بعينك كده تلقطها وتشتغل بيها مفيش مشكلة. اهم حاجة تعمل قد مساحة اللزق 2 سنتي اللي انت شغال بيه. يعني بتحط شريحة وبعد كده بتسيب 2 سنتي وبتكمل تاني بنفس الطريقة اللي حضرتك شايفها. كل الغامق اللي احنا عاملاه، بس طبعا الحائط ده بتسيبه لتاني يوم لحد ما ينشف، مش بتعمله في نفس اليوم عشان الجليز يكون نشف ويستحمل اللي انت تشتغل عليه. بعد كده بنجيب الباقي اللي اتبقى مننا وبنغمقه اكتر، يعني بنخليه اغمق من الحائط. وبعد كده بنجيب قطعة سفنج وبندوس على اللزق بتاعنا بحيث اللي هو ما يسربش حاجة واحنا شغالين. طبعا لون غمق زي ما حضراتكم شايفين كده عشان يبقى اغمق حاجة، اغمق من الارضية واغمق من اللون بديل الخشب اللي احنا عملناه. وبنبدأ نوزعه زي ما حضرتك شايف كده. وباجي في 2 سنتي باخد سنتي من الجزء اليمين واسيب الجزء الشمال غامق. اخد سنتي في الجزء اليمين افتحه شوية عشان تعمل شكل عمق، وهوضحها لكم دلوقتي عشان ممكن ما تكونش واضحة وانا وشغال، فانا هوضحها لك بطريقة كويسة دلوقتي بحيث ان حضرتك تاخد بالك انا بعمل ايه. زي ما حضرتك شايف كده بمسح يعتبر سنتي وبسيب سنتي بيعمل ظل، وببدأ اكمل الحائط بنفس الطريقة لحد ما اخلص كل الغامق اللي عندي. طبعا ميزة الجليز دوت اللي هو بياخد ساعة و2 عقبال ما بينشف، فانت بتشتغل براحتك خالص مش بتستعجل. عايز ترمي للحائط كله بالقطعة السفنج تبدأ تعمل الظل والنور اللي حضرتك شايفه. الموضوع بيكون يعني بسيط يعني ومش متعب. ببدأ اشيل بقى كل اللزق اللي احنا حطيناه. طبعا انا بسرع لاني في حاجات كده بتبقى مفهومة يعني مش محتاج اطول على حضراتكم. بشيل كل التيب اللي انا حطيته زي ما حضرتك شايف. كل اللزق اللي موجود ببدأ اشيله وافنش الحائط بتاعي. طبعا زي ما حضراتكم شايفين الستيل برضه كده شكل يعني جميل جدا، والجنب بدأ يظهر عندنا. وبحط الشاشة عشان اوضح لحضرتك بتبقى شكلها ازاي. وادي الفينش بتاع الحائط زي ما حضراتكم شايفين. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. متنساش بقى تعمل لايك لان الفيديوهات دي بتاخد مجهود كبير جدا مننا علشان تطلع بالشكل ده. وهقرب لك بديل الخشب عشان حضرتك تشوف، وهقرب لك كل حاجة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك في القناة
اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.